تيزي وزو، تحيا ناس بجايه، تحيا ناس خراطه، تحيا ناس بجايه، تحيا ناس تيزي وزو، تحيا ناس خراطه، ونقولها ونعاودها والله الرجال، تحيا الناس هذو اللي راهم يحوسوا يحروا توتان بابل دو لانارشي. رانا في لانارشي يا خوتي، وانتم الناس مديه كيطلع عليكم طبون تصفقوا له، تصفقوا له يا المنافقين، والحديث قياس. ها تقطعوا فيا انا كي هدرت لوبيتال تما، هدرت على مريض واحد ما حبش يسمع لي، اللي تهضر معاه يقول لك ما تورينا والو، تورينا والو، تورينا والو، ها جي اقراوا عليه، ها مات. يا خوتي سمحوا لي، جي ني با فولو faire ce live, mais finalement je l'ai fait pour tout le peuple algérien et pour tous les malades en Algérie qui souffrent. ونزيد ونعاود ونكمل بها. يا سي طبون، أنايا على بالي درت لي دوسي باش تحكمني في الأيروبور. علي لاني باسي قلت عليك باللي أنت ماريونيت. اسمعني مليح. أنا عمري ما نقول عليك ني فو ني سوسي. أنا نقول عليك ماكش ماريونيت أنت. أنت كذاب. أنت تو أن مونتور. كيما الناس اللي داروك. أون با لو ميور سيستيم أون أفريك. ما تكذبوش على روحنا. ما تكذبش علاه رحت الخارج وكان عندك لو ميم سيستيم. عندنا لو بلو موفي سيستيم اون افريك دو لا سونتي. والله ما تحقوا لي ماروكان، والله ما تحقوا لي تونيزيا. زيدوا قطعوا لي راسي، زيد دير دوسي، زيد هذه الفيديو احكمها، وزيد دير لي دوسي، دير دوسي محمد بالحاج، زيد دير له، راك درتوا لي ديجا دوسي على الماريونات، زيد دير لي دوسي على الكذاب اللي يقول كيف ياكل الرئيس الجمهوريه. كذاب انت، كذاب يا طبول. Tu es menteur. Gdeb, gdeb, gdeb. On n'a pas le meilleur système de santé en Algérie, en Afrique, ni même pas en Méditerranée. Nous avons le système le plus obsolète. Il est temps, ya khawti, la habina, il est temps que nous soyons réalistes et nous disions la vérité en face. C'est une catastrophe la situation.